أنا اسمي كنان نجار. أهلا وسهلا حبيبي. منصة كفو. أهلا وسهلا يا حبيبي. أنا والشاب اللي معي من الصبح عم نشتغل والله. الله يعطيك العافية. هلا خلصنا. الله يعطيك. وبيوتنا بعيدة والله. لا إله إلا الله. تستقبلنا عندك على الفطور؟ والله أنا في عندي حريمات وبيتي صغير، بس دقيقة شوي. شو بدك تساوي؟ دقيقة شوي يا رب. لك يا أخي أنا ما بدي ضايقك، إذا عم بتقلي عندك حريمات أو بيتك صغير مشان الله. لك يا أخي لا تضايق حالك مشان الله، أنت عم بتقلي عندك حريمات وبيتك صغير. أمرك. شو هذا يا أخي؟ هذول مجدرة ومخلل وإذا. شرف شرف شرف، معلش كمل حديث معك بمعيتك. ساعدك ساعدك، إن شاء الله ربي بيجبر بخاطرك. لك عمي ليش حذبت حالك؟ ما في عذاب ولو. لك والله العظيم أنا خجلان منك. لا لا تزعل، لا يعذرني. والله أنا خجلان منك مشان الله، إن شاء الله ربي بيجبر بخاطرك. الله يرضى عليك حبيبي. والله عذبتك معي. انت اهلا وسهلا. الله يديمك. والله يسعدك. أنا مقام ابنك ولا لا؟ والله عز إن شاء الله. على عيني وراسي، الله يديمك، يخلي لي اياك. يعني أنا خجول جدا. لا لا ولا. يعني يمكن يكون ظرفك ما بيساعد. لا لا والله ما في شيء. يمكن يكون ظرفك ما بيساعد يا أخي. الله يفضلك. الله يديمك، الله يديم عزك، يخلي لي اياك. أنت اليوم عزمتني. أنا بمقام ابنك ولا لا؟ نعم نعم. بتقبل عزيمتي بكرة؟ إن شاء الله يا رب. بتقبل عزيمتي بكرة؟ إن شاء الله يا رب. يعني أنا بدي آخذ حالي خمسين. لا لا، صلي على النبي، مو هيك السيرة. السيرة إنه أنت اقبل عزيمتي بكرة على الفطور، لا أكثر ولا أقل. أنا ما عم بقول لك شيء، أنت عزمتني اليوم، يعني ليش اليوم أنت تكون سباق للخير؟ لا لا. اليوم أنت بتعرف قديش كبيرة ومهمة إنك تطعمي صائم. طب ليش أنت تكسب فيني ثواب وما تخليني أكسب فيك ثواب؟ ليش؟ صح ولا لا؟ خليني أكسب فيك ثواب مثل ما أنت كسبت فيني ثواب معيتك. هي مو حق نخوتك. لك يا أخي هي مو حق نخوتك. الله يجبر بخاطرك. اسمع معيتك. صلي على النبي، صلي على النبي، صلي على النبي. لك صلي على النبي. لك يا أخي حقك. والله ما بروح شيء. الله فضلها، الله فضلها علي وعليك، والله فضلها علي اني قابلت رجال مثلك، والله. معيتك. لك يا اخي. لك صلي على النبي، لا تحلف في الله، اذا بدك تضل عم تحلف في الله لبعد بكره، رح ضل انا عم طج يمين لبعد بعد بكره. انت اليوم عزمتني وانا بكره بدي اعزمك. معيتك. انا بمقام ابنك ولا لا؟ خلصنا معناتها. قمت عذبتك وانت تعبان وجبت الاكل وما بعرف شو وضعك. يا سلام، الحمد لله. الله يجبر بخاطرك. هدول مني الك عزيمه مثل ما انت عزمتني، وحده بوحده. العزايم مو مردوده. نعم نعم. خلصنا معناتها. شرف هدول، الله يديم عزك.